عايز مثلا منطقه مثلا متر في متر في ارتفاع متر، دي عايز ابردها، سواء سواء ريفرجريتور او فريزر. بحسبها، بتاخد قد ايه، هاو ميني بي تي يو بير اور. على اساس الهاو ميني بي تي يو بير اور بحسب هاو ميني كيلو وات. كيلو وات بيتحسب في الكمبريسور، بيتحسب في الكوندنسر، بيتحسب في الايفابوريتور، طول البايب، عدد البليد في الانش الطولي. ومن الحاجات المؤثرة في عدد البليد في الانش الطولي هو الرطوبة. يعني مش قد ايه درجة الحرارة فقط اللي انا عايز اوصل لها، لا، والرطوبة الداخلية. لان الرطوبة الداخلية ودرجة الحرارة مهمة جدا في عملية تصنيع الريفرجريتور والديسبلاي والفريزر، لانها بتأثر في الماتيريال الموجودة، في المادة الموجودة. ده بشكل بسيط جدا، بشكل بسيط وبشكل مبدئي. اي دايرة تبريد بتتكون من ايه؟ كومبريسور، كوندنسر، ليكويد ريسيفر، فلتر، سايد جلاس، اكسبانشن فالف، ايفابوريتور، وفيدباك بيوصل ل تاني اللي هو السكشن لاين، بيوصل تاني للكمبريسور. ممكن احط في اللاين ده احط اكيوميليتور، او حسب درجة الحرارة اللي هتوصل لها الدايرة. يعني في درجة الحرارة الماينس العالية قوي يفضل ان انا احط اكيوميليتور، علشان امتى يوصل الغاز الفيبور الفيدباك او الريتيرن للكمبريسور، ما يبقاش يوصل له بشكل سريع ويحصل ساتوريشن للكمبريسور، ما عادش يقدر يشتغل. يبقى ده بشكل سريع جدا دايره تبريد التكييف عباره عن كومبريسور، كوندنسر، ليكويد ريسيفر، فلتر، سايد جلاس، اكسبانشن فالف، ايفابوريتور، فيدباك، اللي هو البايب اللي بيوصل اللي هو السكشن لاين اللي بيوصل للكمبريسور تاني. وعرفنا في الكمبريسور بيطلع فيبر، فيريون فيبر، بيدخل على الكوندنسر، بيتحول بشكل تدريجي. في نهايه الكوندنسر بيبقى ساتوريتد ليكويد. في المنطقه دي بيحصل ما يسمى بالسوبر هيتنج. بيدخل على ريسيفر علشان اتاكد ان هو اتحول بشكل كامل، وبعدين بيوصل للاكسبانشن فالف، بيتم تقليل الضغط من الضغط العالي للضغط الواطي. التقليل ده بيقلل لي درجات الحراره، يبقى بيدخل على الايفابوريتور، ليكويد درجه حرارته منخفضه جدا. بيحصل ما يسمى في الايفابوريتور السب كولينج، بقدر اخد منه درجه الحراره اللي انا عايزها عن طريق فان وادخلها في المنطقه اللي انا عايز ابردها. في نهايه الايفابوريتور بيحصل بيديني اللي هو الساتوريتد فيبر عند ضغط معين، درجه حراره معينه، بيبقى الفيدباك. فعشان كده المنطقه اللي هي بعد الايفابوريتور للكمبريسور لازم، مش يفضل، لازم ان هي تبقى انسوليتد، معزوله، بتحط فوم اسود بشكل معين بتلف عليها. طبعا انا الاكسبانشن فالف لازم يكون في سينسينج، بياخد السنسور بعد الايفابريتور، بيتحط على البايب اللي هو الحاله اللي تحول فيها الفيبور، بيشوف درجه حراره البايب ده، وعلى اساسه بيبدا الاكسبانشن فالف. برضو هناخد طريقه عمله، بس مش دلوقتي. احنا دلوقتي بس بنفتح بشكل بسيط جدا دايره التبريد والتكييف. يبقى المفروض نعرف ان اي ابسط دايره تبريد وتكييف: كومبريسور، كوندنسر، ليكويد ريسيفر، فلتر، سايد جلاس، اكسبانشن فالف، ايفابوريتور، والسكشن لاين اللي بيوصل للكمبريسور تاني. في الكوندنسر بيحصل عمليه تحول من الحاله الغازيه من الحاله الفيبر للحاله الليكويد، او الغازيه للحاله السائله، فبيحصل سوبر هيتنج. بيدخل الليكويد على الاكسبانشن فالف، فبيقلل ضغطه من الضغط العالي للضغط الواطي، فبحصل على الليكويد في درجه حراره منخفضه. بيدخل على الاكسبانشن الايفابوريتور. الايفابوريتور بيحوله من الحاله السائله للحاله الفيبر، من الليكويد للفيبر. في المنطقه دي بيحصل ما يسمى بالسب كولينج، فبقدر احصل على درجه حراره منخفضه عن طريق فان، اخدها وادخلها في المنطقه اللي انا هبردها. وبعد كده بيحصل بيديلي السكشن لاين اللي بيدخل تاني على الكمبريسور، عشان الدايره دي لازم تبقى مغلقه. في السكشن لاين لو الدايره كبيره او عمليه التبريد عاليه،
عاليه يفضل ان انا احط الاكيوميليتور. درجه تبريد عاديه يعني ريفريجريتور او حتى فريزر عادي، ممكن اللاين يبقى دايركت على الكمبريسور. السكشن لاين لازم يبقى انسوليتد، سواء المنطقه اللي قبل الكوندنسر او الليكويد لاين دي ما بتعملهاش عازل. في الليكويد لاين قبل الكمبريسور، قبل الاكسبانشن فالف، الليكويد لاين طبعا دي هشرح بعد كده اطوال دي. امتى بيبقى لونج اللاين البايب، امتى بيبقى لونج، امتى بيبقى شورت، وليه بيبقى لونج وليه بيبقى شورت، والاكسبانشن فالف بتحط ازاي، وبعد الاكسبانشن فالف بختار الاوريفيس ازاي على اساس نوع الكمبريسور، درجة الحرارة اللي انا عايزها الكمبريسور اصلا، والكمبريسور انواع الكمبريسور، والفيدباك بتاع الكمبريسور، هاي ميديوم باك، ميديوم باك، لو باك، هاي باك كومبريسور. ده بشكل بسيط جدا، بداية بسيطة ازاي نتعرف على دائرة التبريد. شكرا.